السلام عليكم متتبعي القناه ديال تعاون الشفائين، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غنتكلموا عليه على واحد الوصفه اللي سهله اللي ممكن اي واحد يصاوبها في المنزل عنده، اللي هي سهله وبسيطه وكتنفع ونفعات بزاف ديال الامراض للناس. هذه الوصفه هذه كيفاش داير الاخ اسماعيل؟ السلام عليكم بعدا متتبعي قناه تعاون الشفائي للاعشاب الطبيه والعطريه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وموضوع جديد ان شاء الله وفائده جديده، كنتمناو كل شيء يستافد معنا. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله سي حموده غنتكلموا على القص الهندي والعسل ديال الدغموس. بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه والحساسيه، عندهم الضيقه والحساسيه، الناس اللي الصدر ديالهم عامر، ضيق التنفس، ضيق التنفس عندهم الصدر ديالهم عامر. اليوم ان شاء الله بعد ما جات تعاون الشفائي بواحد الوصفه ان شاء الله وعطات نتائج بينا نفعوا بها. المهم بغينا ننصحوا بها الناس اللي هما كيعانوا من هذه المشاكل وعياو ما ياخذوا في الادويه وعياو ما يتبعوا عند الاطباء. اليوم ان شاء الله بغينا نعرفوهم على هذه الوصفه هذه لانها سهله ماشي شي حاجه صعيبه. عندنا سي العسل ديال الدغموس. العسل ديال الدغموس هذا هو العسل ديال الدغموس. كناخذوا هذا العسل ديال الدغموس. كان الدغموس كيكون حار شي شويه. الى اخذ واحد القضيه عاوتاني، كاين الناس اللي ما كيعرفوش العسل ديال الدغموس. كاين اللي كيدير واحد المعلقه مع كيديرها في فمو كيبدا كيعطيه الحريق في فمو، يعني كيجي حار. العسل تاع الدغموس هذا ماشي في البلاصه كيجيك حار، خاصك حتى واحد 2 دقائق ولا 3 يلاه كتحس بداك الحريق ديالو هنا في الحنجره ديالك. هذه الطريقه اللي غادي نستعملوا بها هذه الطريقه اللي غنستعملوا بها كما قلت لك العسل ديال الدغموس مع القص الهندي. ما كيتواجدش هنايا. لا انا ما كيتواجد في الهند، لان الموطن ديالو الاصلي هو الهند، يعني معروف القص الهندي في الهند كما قلنا لكم هو هذا. وكاين عاوتاني على هذه الطريقه هذه باش يتعرفوا عليه الناس، راه كاين اللي ما كيعرفوش حتى هو الجذور هي الجذور. يعني حنا يعني على هذه الطريقه هذه شفتي كيفاش داير. هذا هو القص الهندي غير باش يعرفوه الناس. دابا الناس كيمشيو كياخذوا شي حاجه كيقول لك خدينا القص الهندي ولكن مرض، يعني كاين بعض الناس الله يهديهم كيعطيوهم شي حاجه متشابهه كما قلت لك. فاش كنطحنوا كيولي على الشكل هذا الطريقه هذه بودره غير نديروا قاصحه شي شويه. هذه الكميه كما قلنا لكم 100 غرام كتخلط مع كيلو تاع العسل ديال الدغموس. خدينا النص ديال هذه الكميه مثلا 50 غرام خلطوها مع 500 غرام تاع العسل ديال الدغموس. هادو بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه عندهم الحساسيه. هذه الوصفه هذه كتخاد في الصباح، معلقه في الصباح على الريق قبل ما الانسان ما يفطر. يعني قبل ما يفطر غياخذ واحد المعلقه من هذا، معلقه صغيره كما قلت لك السي حموده. وعندنا ايضا هذا العسل ديال الطاقنديش. هذا العسل الطاقنديش كيتخاد في الفتره المسائيه في العشيه، ياخذهم في الصباح. هي يستعمل القص الهندي والعسل ديال الدغموس في الصباح قبل الفطور، قبل الانسان ما ياكل حتى شي حاجه. يضرب معلقه ديال العسل ديال الدغموس مع القص الهندي، هو غيخلط ديك الكميه وهذه غياخذها في الفتره المسائيه. هذه الطاقنديش مع العسل ديال السيدر غياخذها في الفتره المسائيه، يعني يخليها حتى يبغي ينعس قبل النوم يخليها حتى يبغي ينعس وغيضرب منها واحد المعلقه. كيفاش الصنع ديال هذا الوصفه؟ بالنسبه كما قلت لك الطاقنديش هذه كنشدوها كناخذوا واحد الكميه من ديال الطاقنديش كنخلطوها مع عسل السيدر. دابا الطاقنديش كيفاش دايره؟ بالنسبه للطاقنديش السي حموده هي هذه ديال الجزائر، هذه ماشي ديال المغرب، لان ديال المغرب كيكون كيكون الحجم ديالها كبير ما كيكون صغير، ولكن كتكون ديك فاش كديرها فمو كتحس داك الضيق ديالها ماشي، يعني هذه كتكون مجهده على ديال الجزائر لان هي اللي كتعطي فوائد اكثر. اللون ديالها على الشكل هذا. الكميه اللي كنشدو باش اننا نخدموا الوصفه كيفاش؟ الكميه اللي كنشدو كتشد مثلا واحد 250 غرام ديال العسل ديال السيدر، رابعه كما كنقولوا رابعه. غتشد معها 30 غرام ديال الطاقنديش، غتخلطها معها غتخليها لمده واحد 40 يوم حتى ل 50 يوم وهي مرقده فيها. خاصها ترقد فيك مده حتى اللي غتعطينا العسل ديال الطاقنديش على هذا الشكل هذا. شتي كيفاش شوف معنا، شتي كيف كتشوف معنا السي حموده. هذا هو العسل ديال الطاقنديش. من بعد فاش كترقد قلت لك 40 يوم اللي كيتعطي لك المفعول ديالها في العسل. يعني نحركوها كل 10 ايام نحركوها هذاك العسل. من الاحسن باش يطلقوا. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالها الانسان فاش يبغي يستعملها غيحرك يدير شي معلقه غيحرك مزيان اللي غيبدا كيستعملها يوميا. فاش يبغي يولا يحرك مزيان اللي يستعملها. ديما قبل النوم، هذه الوصفه الاولى ديما هذه قبل النوم، الوصفه الاولى قبل على الريق قبل الافطار. يعني الانسان قبل ما يفطر كما غيفيق مع الصباح غيضرب معلقه منها، وهذه كما
بعدا يعني كيفاش قبل كيبغي النوم. ينعس قبل النوم بغى يضرب معلقه منها. ونتمناو الشفاء للجميع. اذا هادشي ديال الحساسيه والضيقه ضيق التنفس، الانسان اللي عنده الصدر ديالو عامر بالبلغم، عامر بالبلغم، الناس اللي كيستعملوا اكتاريه كيستعملوا الروز، يعني عياو في الادويه، يعني ما خلاو ما داروا. هاد الوصفه هادي هاد الوصفه عطات نتائج والحمد حنا لله. ننصحوا بها الناس. كنصحوا بها الناس، يقدر كما قلنا يعني الانسان يمشي ياخذ حاجه مزيانه، راه ان شاء الله غيكون على خير والله يجيب الشفاء للجميع. ايوا كنشكركم على المتابعه ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.